السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا إليك وجاعلوه من المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة. الله الله الله، نجعلهم أئمة. ما شاء الله. ونجعلهم أئمة ونجعلهم
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ما شاء الله. بارك الله بارك الله في صوتك. حياك الله. لو جواب راكي ناري تكبير. زين بابا. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. فإذا صوتك. بارك الله في عمرك. والله اتيتك حق الاداء. ما شاء الله ما شاء الله. مع هذا الكمال يا كمال. ما شاء الله. وأوحينا إلى أم موسى وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. بارك الله في صوتك. فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. إنا ردوه إلى
ناري تكبير. الشيخ كمال نجار. بارك الله فيك. وأوحينا إلى أم موسى أن فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا بارك الله بصوتك. آمين آمين آمين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك. وقالت امرأة
يتخذه وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا بارك الله في عمرك يا شيخ كما النجار ما شاء الله أحسنت بارك الله في عمرك بارك الله في صوتك ما شاء الله ما شاء الله وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه لا تقتلوه لا تقتلوه لا تقتلوه عسى أو نتخذه ولدا وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أسعدك الله في الدارين. آمين يا شيخ لست عليك أحلى صوتك يا شيخ. وهم لا يشعرون وأصبح فؤاد موسى فارغا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وأصبح موسى فارغا